السلام عليكم اخوتي، صباح الخير عليكم. كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا دابا للخدمة هي هذه، باش تعرفوا بان راه كاين واحد النقص كبير في الخدامة، وما جابوا لنا ناس اخرين من واحد ال finca اخرى. هانتوما جيو تشوفوا معايا، هما الناس دابا هنا كيجيبوا الماديرات باش يخدموا. نمشيو نقلبوا على الدراري اللي جابوا لنا من هما الناس. هذا صاحبنا الجلالي اللي كنشد انا وياه. تحياتي لولاد الشعب اخوتي، الله يسلمكم الله يسلم الجميع، ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. دابا خويا الجلالي شنو تقول للناس اللي باغيين يجيو؟ اخويا اش غادي نقول لهم، ان شاء الله نتمنوا التوفيق للجميع ان شاء الله. ومن ناحية الخدمة شوف صراحة الله راه كل ورزقو الخدمة. انتم كما تشوفوا دابا في هذا الوقت هذا القضية محركة الحمد لله، الخير موجود. غير هو واحد القضية اللي غيجي مثلا حتى يدخل معلومة تيسول مثلا فين غيجي. تماما. دابا اخويا الجلالي بغيتك تقول لهم البارح معايا ساليتي نتايا الخدمة. ساليت مع 5، انا نقول ما ساليت حتى 7، دخلت الدار حتى 7 د العشية، يلاه تنقص ديك الساعات كانت 7. ايوا زيد كانت 7:25، يعني خدمنا الحمد لله النهار ديالنا. ميقول ايه؟ ميقول ايه؟ عاد زدنا ساعة، زدنا ساعتين ونص. ودابا هاد الناس هادو اللي جابوهم الناس من اليوم من ديك ال finca. يعني غيكون الخصاص حيت هما عارفين بنادم كاين اللي غيمشي ضروري هما خصو كاين الخصاص. خويا اهلا وسهلا. ها واحد جابوه الناس، ها واحد جابوه لنا من ديك ال finca. السلام خوت، ça va لاباس عليكم؟ كي صبحتوا مزيان؟ تحية الناس ديال القصر، الناس ديال القصر الكبير. هذا واحد من دوك الناس اللي جابوهم، ها هو. يلا نمشي نشد كارو. نعاس وعمر الجلالي فيه النعاس. لا صح، عرفتي البارح معايا ناس شي 9:30 ولا ارينا. لا ما زيدش فيها خيرات، والله 10 راه خليتونا باقي. انا فرش. كما كتشوفوا دابا اخوتي حنايا سالينا هاد البارسيله الاولى هادي، دابا نمشيو للقدام. دابا يلاه دابا شي 10، يلاه كملنا وحده، باقي لنا 4. واخا جابوا لنا الناس جداد وداك الشيء، فانما دابا الحال سخن، الفريصه وجدات. هانتوما غتشوفوا الناس فين، هانتوما الناس فين غاديين، هما الناس فين خدامين. راه هما ما عرفتش واش كيبانوا لكم ولا لا. المهم راه هما الناس فين غاديين باش نشدو من الجهة من ليه. هانتوما كتشوفونا دافع ال carro غير بيد باش نصور لكم. صراحة الله غير اللي مبغاش. الجلالي خويا اش فيها؟ مرحبا. ها كي داز النهار؟ الحمد لله بخير. ها؟ بخير مزيان ياك؟ ما كاين لا تماره لا والو. شوية من تماره، انت عارف الحرارة وعاد تخدم وانت حاني، يعني ضروري غتحس بالظهر. يعني دابا الا كان شي واحد عاد جديد جديد فهمتي، يعني راه غيصبر شوية بشوية شحال كاع ويولي كما طولتي في الخدمة راه تجيك عادي، يعني ضروري واحد شحال شي سيمانه يولي normal. لا بصح شحال دابا انا ضارب شهر وباقي تيضرني ظهري، انما شوية بشوية بنادم يخدم ويصبر فهمتي. اي خدمة بنادم يقول بسم الله يتوكل على الله. ولكن الواحد غير كيمشي للدار كيدوش صافي. هذيك راه يا ودي. مشى للدار نعم سيدي تدويشه ويقصي، ايوا كتحس بديك الساعات واحد الراحة نقول الحمد لله. دخلتي 40 اورو ياه. هانتوما اخوتي الناس فين غاديين في حالاتهم. شفتوهم؟ يلا اخوتي دابا نمشيو بحالنا ملي نوصلوا للدار ديك الساعات نتشوفوا ان شاء الله. هانتوما فين خدامين حنايا، ها الشركات، ها الطبيعة. ومنين غادي نكونوا غادي نصور لكم، غادي تشوفوا شحال ديال البنادر. ها شوفوا شحال ديال الناس حنايا كاينين دابا شي 140 البنادر. هما لاصيرات. لا البنادر هما هاد لاصيرات. دابا حنايا 140 واحد وباقي محتاج الخدامة، وهذه راه غير finca صغيرة. اما راه كاين اللي كيخدم 800 900 1000. دابا الحمد لله اللي جا يخدم. هانتوما شوف دابا اليوم خدمنا خمسة بحال هادو. هانتوما ها الطول ها العرض، خدمنا خمسة ساليناهم مع 2:30. اليوم جابوا الناس من واحد الجهة اخرى باش ما نبقاوش نزيدو حنايا السوايع حيت عيينا. لو الفرخ ها شوف ها الجيل، واش هبلتي الجلالي؟ تكلم. احنا سالينا دابا ليها نمشيو باش نبوانتيو، نمشيو بحالنا، نمشيو نطيبو شي طاجين ولا شي حاجة. الحمد لله النهار صورناه. ها ولا اله الا الله محمد رسول الله. هذا صاحبي عمر، هذا هو اللي دبر لي في الخدمة. لا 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 لا، انا دبروا لي ودبرت لي اخي ديالي. الله يسهل علينا وعلى الجميع ان شاء الله. دابا شنو تقول الناس اللي اول مرة سميتو غادي يجيو؟ نقول لهم اسيدي اللي بغى يجي يخدم مرحبا به، واللي ناوي يجي يضيع الوقت ما عنده ما يدير بهاد البلاصة هذه، واللي عنده يدو وكيحفر في اي بلاصة مرحبا به على الراس والعين. اما اللي غادي يجي غير يحمق الراس ديالو هنايا ويجي وما يبقاش على تماره ما عنده ما يدير بها، يمشي يبدل شي بلاصة اخرى. وهاد البلاصة هي ديال تماره، تماره ديال بصح، الظهر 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 الظهر، كتعرف شنو هو الظهر؟ السلام عليكم. كما كتشوفوا اخوتي دابا يلاه وصلنا، جبنا معنا الفريصه ها هي، هذا هو البيت نتاعي. هانتوما يلاه بغيت نقول لكم بان راه ممنوع التصوير من عن بعد، ومع ذلك كنغامروا. لهذا اشتركوا معنا في القناة ودعمونا. الى اللقاء في فيديو اخر. الشركة هذه ولا كيما كانت غيدي منها تيمبورات وحده، يدي من زباب 12 ديال البارو ولا شنو هي تيمبورات وحده، ولكن بالبارو شي شاد بالبارو تكون 700 ولا 800، وخدام براق واحد اخر وعنده طوموبيل مع بلايصات وما يبطلش، والله ما يخاص من واحد 14 ديال الاورو اللي يدي معاه التيمبورات. هذه هي خدمة هادو الناس اللي قاعدين هنا. شنو دايرين؟ دايرين البارو وشارين الطوموبيلات بحال الشرقي. شرقي داير البارو وعندو الفاميليا، كل داير البارو يشري واحد 1000 شنو هي والطوموبيل وخدام واحد 3000 ديال الاورو في الشهر. لا بغى يمشي هو للشام ولا بغى يمشي لفرنسا ولا بغى يمشي يخدم على التيمبورا ويريح. الله يرحم والديه. غادي تسنى حتى تجي التيمبورا الجاية. اما كيريح كيخدم معاهم على دور العام هادو، ما كيديرش يخدم ما يخدم، كيدير معاهم بلاستيك الميكال بلانطا، فهمتي، كيدير معاهم كلشي. شي يعاود هادشي كله كيحيد ويعاودوه ثاني من جديد.